السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ رمضان مبارك سعيد وكل عام وانتم بخير، ويا ربي يدخل عليكم بصحة وسلامة وطول العمر وباش ما تمنيتو ان شاء الله. اليوم جيت نبارطاجي معكم شي هواياتي اللي غادي نصوبهم هذا النهار هذا. نتمنى يا ربي ان شاء الله يعجبوكم وتابعوا معايا حتى الاخر. فكما كتشوفوا اول حاجه غادي نبدا بها هي العماره ديال البريوات وهذوك القنينطات. فغادي نحتاجو غير فلفله، خيزو، بصيله والكفته. فنخليكم مع لا فيديو ونرجعوا من بعد. فكما كتشوفوا بالنسبه للمقادير غادي نحتاجو شويه التحميره، شويه ديال الثومه، انا عندي هنايا الغبره، شويه ديال الملحه، شويه ديال غير شويه ديال الخرقوم، وشويه د الربيع، وشويه ديال زيت العود اولا زيت الاخر اللي عندكم. ونخليو هادشي ديالنا يتشحر مزيان حتى نحسو بالطياب تخليه. فكما كتشوفوا في مقيله حداها درنا شويه ديال الكفته اللي عندنا. فانا حاولت انني فرتها هكذا بلا فورشيط، والمقادير درت فيها غير شويه ديال الملحه، شويه ديال الثومه حتى هي هكذا غبره، شويه ديال التحميره، شويه ديال الابزار، شويه ديال المعدنوس، ودرت فيها انا زدت فيها شويه ديال الزعتر باش كنسمى بشويه الزعتر كتعجبني. فاللي ما بغاش ما يقدر يستغنى عليه، وشويه زيت العود وصافي، وتنخليوها حتى هي حتى تشحر مزيان مزيان ونخلطوها نخليكم مع الفيديو ونرجعوا من بعد. هنايا غليت الماء ودرت فيه الفيرميسيل، واللي غادي نزيد نخلطها مع المقادير اللي عندنا. فانا تنقطع بالمقص بحال هكا طريفات صغار باش كتجيني ساهله في الجميع مع المقادير الاخرى اللي عندنا. فكما كتشوفوا هنايا فالخليط ديالنا وجد. انا قسمته على جوج حيت النص غنديرو عادي، والاخر غادي نديرو شويه حار حيت كيعجبني شويه الحار، وصافي هكذا. وغادي نخليو هادشي ديالنا ابار دو كوتي حتى نمشيو نصاوبوا الحشوه الاخرى ديال لي فولوفون. فبالنسبه لهنايا المقادير حتى هما غادي نخدم ليهم هاد البصله. انا خدمت هذه، فانتم تقدروا تخدموا غير العاديه. وغادي هنايا غادي نزيد عليها لي شامبينيون. فهاد الحشوه هذه غنديرها غير بلي شامبينيون ولا صوص بلانش. فكما كتشوفوا انا تنقيهم بهذه الطريقه هذه، تنغسلهم وتنقيهم بحال هكذا، ومن بعد تنقطعهم طريفات حتى هما، ونخليكم مع لا فيديو ونرجع بعد.
بالنسبه للمقادير فانا درت غير شويه ديال الثومه، شويه ديال الابزار، شويه ديال الملحه وشويه ديال الثومه فقط، وغادي نخليوهم يتشحروا مزيان حتى يطيب لنا هذاك لي شامبينيون وغادي يبان لكم بحال بدا تيذوب فقط وصافي. وغادي نمشيو نقطعوا طريفات ديال الدجاج ديالنا مكعبات صغيره حتى غنديروهم يطيبوا غير في المقله. وانايا بالنسبه لاصوص اللي استعملت مع لي شامبينيون فانا درت هاد لا كريم هذه كانت عندي، من نتوما تقدروا تعوضوها بالبيشاميل، يعني تصاوبوا طريقه البيشاميل فكلشي تنعرفها تصاوبيها وتخليتها داك سميتو يطيب لك داكشي وتخلطيها معاه، تخلطيها ديريكتومون مع البيشاميل. اما هنا بالنسبه للدجاج فانا درت فيه شويه ديال البصله سيشي وشويه ديال الثومه، شويه ديال السكينجبير، شويه زيت العود فقط، هادشي اللي درت فيه وصافي. وكنخليه يتشحر. هنا كما كتشوفوا في لاصوص ديالي بلي شامبينيون جداد كما قلت لكم تقدروا تعوضوها بالبيشاميل. فانا هنايا غنخلي الدجاج ديالي يتشحر مزيان ويطيب، نخليه على خاطرو حتى يطيب، حتى ملي نبدا نقيسو يبان لي بان داكشي بان الطريفات ديالنا تحمروا وطابوا مزيان كما كتشوفوا هنايا في المقيله. فكما كتشوفوا هادو هما لي فولوفون اللي عندي ديجا واجدين، تقدروا تصاوبوهم غير بلا باتا فويتي. فانا هنا شريتهم ديجا واجدين وغادي نبدا نعمر هادوك نعمرهم بلا صوص بالحشوه اللي عندي، وغادي نزيد عليهم من الفوق الطريفات ديال الدجاج وندير عليهم ونزيد عليهم شويه ديال الفرomاج غابي وصافي وها هي وجدات. فهذه كنخليوها حتى الاخر، يعني حتى تبقى الاذان غير شي 15 مينوت وندخلوها للفران واحد 10 مينوت بحال هكذاك ونخرجوها. فهي دغيا غير داكشي اللي فيها غير تيسخن وداك الفرomاج يذوب وصافي فقط، فهي ديجا واجده. فانا بالنسبه للورقه فانا بديت بالقنينطات، داكشي علاش قسمتها على 4 وخليكم مع الطريقه باش تشوفوا كيفاش. فانا هنايا لا عندي الحشوه، عندي انا كنستعمل الصراحه كندير معاها لو فرomاج، طريفه الفرomاج سوا كيري ولا اللي كاين، فانا ما كانش عندي خدمت غير البارميزون هو اللي كان عندي فهو اللي درته. وهنايا بالنسبه باش تلصقها فدرت غير شويه د لافارين مع شويه ديال الماء وخلطتهم هكذا وصافي باش تنلصقها. كاين اللي تيديرها كياخذ تيديرها بالبيض، فانا فضلت نستعمل دير الطريقه التقليديه ديالنا هو البيض الدقيق والماء. اما بالنسبه للبريوات فانا الورقه تنقسمها غير على 2 حيت تنديروها شويه تنديرهم شويه كبار. فكما كتشوفوا هادشي هو اللي وجدنا اونصومبل، فتبارك الله جا هادشي كثير. فما غاديش ندير كلشي اليوم، ما نطيبش كلشي اليوم، فغادي ناخذ القدر اللي غادي نحطو اليوم وشي الاخر غادي نديرو في الفريكو. فكما كتشوفوا هادو هما لي فولوفون حتى هما غادي نديروهم نحطهم اليوم.
فكما كتشوفوا غادي نغطيهم وغادي ندخلهم للثلاجة حتى ان شاء الله اللي يقرب الفطور. بالنسبه للحريره البنات انايا تندير بواحد الطريقه سهله بزاف. فكندير كلشي في الخلاط. تندير البصله تنقطع غير طريفات على 4 مطيشات، هي على 4 درت هنا 3 المطيشات. زدت عليهم شويه هذا لاصوص وكما كتشوفوا درت الكرافس الربيع، فكلشي درتو في دقه وما نطحنتوش بزاف كما كتشوفوا. فانا خليت داكشي شويه مقطع طريفات صغار. فكما كتشوفوا زدت عليهم الحمص، العدس، طريفات ديال اللحم، المقادير ديال الحريره فكنظن كلشي عارفها. وزدت عليها شويه ديال الزبده وعمرتها بالماء وخليتها طيب. فهنا كما كتشوفوا هنا ديجا طابت، فانا غادي ندير عليها غير الشعريه وغادي نخليها طيب وما غادي ندورها بالفرص حتى يقرب ان شاء الله المغرب. فهنا كما كتشوفوا الطبيله ديالي وجدات. فانايا لهذا البريوات وسميتو هذوك القنينطات فانا ما تنديرهمش ما تنقليهمش بالزيت، تندخلهم للفران. تنطيبهم غير في الفران وتا هما تيجيو مقرملين. فانا في الفران بالعكس تيجيوني مقرملين احسن من الزيت. فهذه هي الطبيله ديال اليوم اللي وجات. نتمنى ان شاء الله تعجبكم، ورمضان مبارك سعيد مره اخرى، ومع السلامه ان شاء الله مع فيديو واحد اخر. باي باي.